السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله على بركه الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه رائعه جدا جدا بزاف بالنسبه للرواح او السعال او يعني ضربك البرد، الصدر. المهم هذه مجربه 100%. كنتمنى ان شاء الله حتى نتوما ديروها. غتكون عندكم هاد الثومه يعني تكون عندكم الحمراء تكون عندكم الحمراء. راه الحمراء جد رائعه. اول حاجه غادي نحتاجوها هو غادي نهزو واحد ثلاثه، ماشي ثلاثه، 7 ديال الريوس ديال الثومه. نغسلو 7. هنا كما قلت لكم هنايا غادي نحتاجو 7 ديال الريوس. 1 2 3 4 5 6. نحاول ناخذ غير الكبار. ندير 7. غادي نحتاجو 7 ديال الريوس ديال الثوم الحمراء، ضروري تكون حمراء. هانتوما كما كتلاحظوا غادي نشدها بحال هكذا وغادي نحطها في واحد الاناء اللي غادي ندير فيه بحال هكا. غادي نشد هاد الاناء هذا كالطاوه، غادي ندير فيها 5 غادي ندير فيها 7 ديال رؤوس ديال الثوم بحال هكا في هاد الفصوص بحال هكذا. غادي نسلقهم واحد شويه 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، على ما هاد الثومه هادي كتولي بحال الشحمه، يعني غير كتضغطوا عليها هكا كتخرج. تابعوا معايا هاد الطريقه ان شاء الله. غادي نرجع معكم ان شاء الله. هذه هي الثوم ديالنا، تولي على هذا الشكل بحال هكا من بعد ما تسلقات. راه ولات يعني بحال الشحمه. هنايا غادي نوريكم دابا الطريقه اللي غادي نديرو لهاد الثوم. اول حاجه غادي نحيدوها من هاد الماء، غادي ناخذ واحد الاناء هنا غير كتصدموا هنايا بحال هكا، كتضغطوا كتخرج. انا غادي نحيد لها هاد الرويس هذا، ناخذوا الراس الاخر. هانتوما المقادير ديال هاد الوصفه هذه. كما كتعرفوا هاد الثوم هادي راه عندها فوائد كثيره بزاف وزوينه بزاف بالنسبه للالم ديال الظهر. هذه مجربه زوينه، كنصحكم يعني تجربوا هاد الوصفه هذه على حسب السعال. غادي ناخذوا المولينيكس او الطحانه. الطحانه انا خديت هذه ديال العطريه حيت عندي كميه يعني قليله. وغادي نضيف هنايا هذا الثوم بحال هكذا. غادي ناخذوا العسل. كنصحكم يعني يكون عسل من الاحسن يكون عسل حر. العسل الحر من الاحسن. هنا غادي ناخذ 3 ديال المعالق ديال العسل الحره. هنا كما كتلاحظوا معلقه كبيره عندي هنا. هاد المعلقه راه كتاخذ 2 معالق. المهم هادو 2 معالق وغادي نزيد المعلقه الثالثه. ندير المعلقه الثالثه. العسل راه ثقيله وهاد المعلقه كتهز ليا انا، كتهز 2 معالق. دوك المعالق ديال السبوله. وغادي نضيفو هنايا زيت الزيتون. 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون. 1
جوج، 3. هنايا خديت هاد البلاستيكه هادي غادي ندير بحال هكا، ومن بعد غادي نغلق عليها باش ما يسيحليش هاد الخليط يتسلى عليا مع الجناب. وغادي نطحنو في المولينيكس معكم. من بعد ما تطحن معايا هاد الخليط كما كتلاحظوا كيولي على شكل كونفيتير. انايا باقي عندي هاد الطيفات ديال الثوم، نقدر نزيد نطحنو شويه، هو ماشي مشكل. هذا هو الخليط، كنتحصلوا على هذا الخليط بحال شكل كونفيتير كما قلت لكم، كيجي بحال هكا. شي حاجه اللي زوينه بزاف بزاف. كنصحكم بهذا الخليط هذا. هذه الوصفه هذه 100% صحيه كما كتلاحظوا، فيها غير زيت الزيتون، فيها الثوم والعسل فقط، حوايج يعني اللي ننصحكم بهم، يعني اللي زوينين. والثوم كما كتعرفوا المفعول ديالها والفوائد ديالها كثيره. هنا انا غادي ناخذ واحد القريعه ديال الزاج، القريعه ديال الزاج اللي كنكون انا ديجا يعني معقماها، كنحطها في الماء غليان. هذه حطيتها في الماء غليان لمده 5 دقائق، خليتها لمده 5 دقائق. هذه غادي لا موطارد، كنحتفظ بهم انا بهاد القرعه ديال الزاج، كيعجبوني نحتفظ بهم. هي والغطايه ديالها درتهم في الماء غليان 5 دقائق. المهم هنايا غيستقطروا ان شاء الله، وغادي نعمر هذا الخليط في قرعه الزاج. كما كتلاحظوا هذه هي القرعه اللي غادي نعمروا على هذا الشكل هذا. اول حاجه غادي نقول لكم بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديال هذه الوصفه هذه. قبل ما تبغيو تنعسوا غادي تاخذوا معلقه بحال هذا الشكل، معلقه كبيره بحال هكا بالنسبه للشخص كبير. اما بالنسبه للدراري الصغار كناخذوا غير معلقه قلت هذه صغيره قبل النوم. كنصحكم قبل ما تنعسوا يعني وتغطاو، وان شاء الله ما يكون عندكم بس ان شاء الله غادي توليو بخير ان شاء الله من هذا الكحه ان شاء الله، والرواح وهاد الامراض ديال ديال البرد. وصفه غزاله بزاف بزاف، كنصحكم تجربوها 100%. ان شاء الله غتوليو بخير ان شاء الله، لا نتوما لا وليداتكم. هذه وصفه سهله ب3 المكونات فقط، 3 ديال المكونات اللي سهلين وبساطين. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه هذه، وإلا يعني عجبتكم ان شاء الله وليتوا بخير. كنتمنى ان شاء الله ما تنساوش تطيعوا معايا، وما تنساونيش اكيد ملي لايك. وكان نتمنى ان شاء الله تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ان شاء الله، باش هذا الفيديو يتشاف اكثر. ضروري من اللايكات. بالنسبه هذه ماشي مشكل، ولا بغيتو تحيدوها ما بغيتوش ماشي مشكل. المهم هنا كيهمنا الوصفه اللي لداخل. هذه هي الوصفه. كنتمنى ان شاء الله تكونوا يعني عجبتكم ونالت الاعجاب ديالكم، وتكونوا يعني تفرجتوا الفيديو حتى لهذا يعني حتى الاخير ان شاء الله. وإلا وصلتوا لهذه المرحله الاخيره ما تبخلوش عليا بلي لايكات ديالكم والتعاليق ديالكم.
ان شاء الله، وتابوناو الا كنتو اول مره كتدخلوا عندي. مرحبا بكم.